السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى لكم كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في كازا غنتقدى شي réclame ديال 3 دراهم. بالنسبة للاخوة اللي باغيين يعمروا ال réclame ديال 3 دراهم، فاليوم غنشارك معكم يعني الاماكن وين تقداو السلعة في كازا، في درب عمر. بالنسبة للناس اللي ما عارفاش، انا غنوريكم الاثمنه ديال السلعة شحال واصله بالجملة الخوت. فكيف ما كتشوفوا الاخوان، انا يلاه هبطت من ال train، انا غادي لدرب عمر، قريبه القضيه، فهمتوا. بالنسبة للخوت اللي كيجيو من ال train، يعني يهبطوا في كازا port، فالقضية قريبه، يعني كيشد غير الشارع هذا. ها هو خوت، ها la gare، ها هو شد الشارع هذا اللي فيه العمارة الطوال. من بعد نوريكم الخوت من تمشيو، يعني قريبه القضيه، هذا واحد تقريبا شي 7 دقائق على رجلك ولا شي 10 دقائق بحال هكاك، ما كاملاش. المهم الخوت، انا وصلت تما ونوريكم من تمشيو عاوتاني. نتوما كيف ما كتشوفوا الخوت، يعني من دخلت من عندك الزنيقه هيا تخرجوا هنا في النخلات. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هاد النخلات هادو، غتشد الشارع نيشان غتهبط لدرب عمر. يعني اخوتي، انا كنوريكم هاد بحال هكا، يعني الناس اللي ما عارفينش، ما عمرهم جاو الكازا ويحطوا في ال train، يعني هذه الطريق السهلة الخوت، يعني انا قريبه، ما كاين لا تشد لا طاكسي لا طوبيس لا والو. 10 دقائق ولا 7 دقائق ديال الطريق انت تما. ها انتم الخوت كيف ما كتشوفوا، هو الشارع اللي فيه نخل، صافي، يعني غتمشي مع نيشان هذا. هاي بانوا الكاميوات، ما عاد وصل يبدا يبانوا الكاميوات اللي كيوصلوا السلعة ديال درب عمر. صافي، تما غتوكل على الله. كيف قلت لكم اخوت، هاد الشارع هذا ها هو، يعني خرجتكم في الرومبا ديال درب عمر نيشان، يعني غطلع انت مع واحد الزنيقه غتخرج في درب عمر. والشارع الاخر اللي فيه النخل هو هذاك الخوت. انتم كيف كتشوفوا، من ليه غطلع من ليه فين كاين ديك البلاكه البيضاء، يعني غتمشي من تما، يعني بحال يعني غادي في دقه بحال، غير هاد الطريق هذه مختصره من هنا. هانتوما الخوت، ها الكاميوات كيف ما كتشوفوا، يعني صافي دابا انا ركزت درب عمر، كتشوف الكاميوات، ها هما الكاميوات هنا، يعني الكاميوات اللي كيسيفطوا للمدن السلعه. هانتوما الخوت، يعني صافي هنايا كتوصل. انا وصل الخوت دابا ونوريكم يعني السلعة اللي تقديت. هانتوما الاخوان، هذه القيصريه، هذه هي القيصريه ديال الحريزي، هي اللي كيكون فيها موالين المكتبات كما كتشوفوا. هي هنا الدخلة ديالها فيها موالين المكتبات كيف ما كتشوفوا، يعني فيها شي سلعه مخلطه شوية. هانتوما الاخوان، هذه القيصريه، هذه هي القيصريه ديال الحريزي، هي اللي كيكون فيها موالين المكتبات كما كتشوفوا. هي هنا الدخلة ديالها فيها موالين المكتبات كيف ما كتشوفوا، يعني فيها شي سلعه مخلطه شوية. فبالنسبه للخوت، يعني اول مرة الناس كيجيو ماشي يدخلوا يتقدى نيشان، يدور يسول. دابا انا كندخل وكندور تنسول، نشوف محلات، يعني كتلقى فرق بيناتهم 4 ريال 10 ريال، يعني كل واحد شحال كيبيع، يعني ماشي تجي وطيح، يعني دور وقلب وسول من هنا من هنا من هنا تلقى الثمن المناسب، فهمتي، الثمن اللي غيناسبك انت، اللي غيرضيك. ماشي انا مثلا البيسو ديالها درهم وستين نقول انا نلقاها 2 دراهم وانا ما عارفش غناخذها، لا، خصني ندور نسول على هذا. دابا بالنسبة لخوت البلاستيك، يعني غنديكم غنمشي عند يعني ارخص واحد كيبيع البلاستيك هنا في درب عمر. دابا بالنسبة للخوت، دخلت عند هذا لقيتهم زايد 4 ريال 6 ريال، مثلا ال pièce ديال درهم و60 درهم و80 داير له هنا 2 دراهم 2 دراهم و40، يعني كاين الفرق. لك شي غدير العدد راه غير 2 ريال الخوت في ال réclame راه زايدة فيك. البيع والشراء راه ديما الخوت، يعني دور وقلب، ويعني قلب على شي حاجة رخص. 4 ريال راه زايدة فيا، 4 ريال ضربها في العدد، ديت مثلا 1000 pièce راه عندك 4000 ريال. ها انتم الخوت، يعني دور ديما وقلب وما تجيش تطيح. انا ندخل دابا الخوت القيصريه ديال 15 رمضان والرايسي وغنوريكم يعني الاثمنه. يعني غنتقدى شوية ديال ال marchandise والبلاستيك، يعني بجوجهم غناخذهم، يعني ناخذ من هنا ومن هنا. فالخوت كنزرب، جيت معطل اليوم. يعني ضرب كازا بصفة عامة بغيتي تجي راسك تجي بكري. 11 دابا يلاه جيت، وخصني ندير لكم فيديو وخصني نتقدى، يعني كنحاول شوية نزرب. المهم راكم على الخط. انا خوت دخلت دابا القيصريه ديال الرايسي، حتى هي فيها شي سلعه. المهم غنوريكم شنو كاين. فبالنسبه للخوت، يعني هنا اللي دخلتو عنده تتسول، فهمت؟ هات اخويا جوج موس الوان، عاود جوج موس الوان، ستة موس رخامة، وحدة قصارة وعود سنان. صافي، شوف اخويا تما. عطيت الخوت هاد السلعة هادي، نمشي دابا نخليها عند الدراري باش في الاخر غنجمع كلشي في دقه الخوت. يعني غنخليها عند هاد الميكات ونجمع التقضيه وناخذ عنده السلعة كامل. الخوت دابا خرجت من القصاريه الراسي، غندخل القصاريه ديال 15 رمضان. ها انتم كيف ما كتشوفوا هما راه حدا حدا. ثم كما كتشوفوا الخوت، انا قصاريه راه حدا حدا ها. انا ما كندورش، انا خدام، هو راه كيدور بحال. طيحتي دابا السوق راه باش كنمشي. الخوت خديت شي سلعه، ما لقيتش كيفاش ندير نصورها حتى نمشي للدار ونصور. دابا غندخل عند مايو البلاستيك، غنوريكم شنو غناخذ من عنده. فبالنسبه للخوت مول البلاستيك قراب جا هما القيصريه ديال 15 رمضان، يعني ها كتخرج منها ها هي، اما كيبقاو الفوق ها هي القيصريه البيضاء، هما فوق منها كتلقى مول البلاستيك، يعني جميع انواع البلاستيك كتلقى عندهم. يعني خوت القيصريه لتحت ديال الحريزي زايدة شوية الثمن على الفوق، كتلقى واحد الفرق. المهم تقدر تلقى شي حاجة ناقصه الفوق، شي حاجة زايدة تحت، فهمت؟ يعني على حسب. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخوت، هي القيصريه البيضاء جوج، يعني انا طالع مع الشارع. كاين الفوق قيصرية البيضاء واحد، كدير سميتو، يعني حتى هي فيها الماكياج. قيصرية بيضاء واحد ولا جوج، جوج خاصة بالماكياج. خوت مويا البلاستيك ها هما. دابا انا طالع يعني مع الطريق ديال الترامواي اللي يلاه دارو جديده، غيبانو لكم ها هما البلاستيك حاطينهم هنا. غنمشي عند مويا البلاستيك الخوت، واللي غنتقدى غنوري لكم. شوفوا الساعة، نتوما كتشوفوا راه مفرشين هما في الارض البلاستيك. صافي، انا بالنسبة للخوت خديت هاد الشبكة هادي، زوينة هاد الشبكة هادي، هادي هي دايرة درهم و60. كاين هاد البانيو هذا حتى هو درهم و60. هاد الخضرة كانوا دايرين درهم و30، كيدوزو في ال réclame ديال 2 دراهم، دابا ولاو كيدوزو في ال réclame ديال 3 دراهم. السطال ديال اللوضو درهم و60 حتى هو. هانتوما كيف ما كتشوفوا، مازال غنوريكم السلعة اللي تقديت. كاين هاد الشبيكه ديال الخوت، ها هي درهم و80، هادي 36 ريال الخوت. هادي حتى هي زوينه، كدوز في ال réclame ديال 3 دراهم، يعني كيبغيوها العيالات. ها هو يلاه مازال كيجمع، قلت له دابا العدد اللي غيجمع ليا، يلا كيلو عليا السلعة. كاين هاد السطال عوام داير 2 دراهم هذا الخوت، باش هو زوين شوف. الشبيكة هادي درهم و60. كاين هذا الخوت ديال الدبان اللي داير درهم و30، كاين اللي داير لها درهم ونص، كاين اللي داير لها 2 دراهم. ها هي درهم و25 الخوت، سمحوا لي ماشي درهم و30، درهم و25. كاين هذا الخوت، هاد الباله هادي دايرة درهم ونص. هاد الباله هادي زوينه، هادي راهي ماشي بحال الاخرى. ها انتم الخوت، الاخرى بحال هادي، ولكن هادي زوينة هادي الخوت، فهمتي؟ الدوز اللي دايرة درهم ونص. كاين هاد الغراف هذا الخوت كيف ما كتشوفوا، هذا داير درهم و25. فالخوت كنت باغي نكمل لكم الفيديو في كازا، ساعة التليفون déchargé ليا الخوت، و حتى ال stockage عطاني عامر. المهم نعاود معكم داكشي اللي تقديت الخوت اليوم من كازا. كاين هاد الموز ديال الخضرة الخوت، هذا درهم ونص. كاين هادي براد الصابون على جوج، هادي داير 2 دراهم و30. هادي كدير الوحدة كتدخلها 3 دراهم الوحدة، يعني كطيح لك بشي 23 ريال بحال هكاك. هادي هاد الصابون هذا الخوت، كيس ديال الصابون داير درهم و40، كاين اللي داير له درهم ونص كازا. المهم درهم و40 حاليا. هادشي ديال الخوت المزيان. هادي الخوت هادي دايرة 28 درهم، هادي كطيح غالبا ماشي 46 ريال، 47 ريال. كاينه هادي دايرة 27 درهم، هادي تقريبا تاهي بحال بحال، غير الديكور اللي مختلف. هادي pareil وهادي فيها هاد التشكيل، هادي دايرة 27 درهم. كاين هاد الشيتا هادي دايرة 15 درهم تقريبا، كطيح بشي 25 ريال، حتى هي كدوز ب3 دراهم. كاينه هادي تا هي دايرة 27 درهم، حكاكه ديال القدام، هادي دايرة 27 درهم، كطيح حتى هي 47 ريال بحال هكاك. كاين هاد الغراف اللي على جوج، هاد الموديل هذا زوين الخوت، هادي هكا دايرة جوج، دايرة 4 دراهم، يعني كيطيح لك 2 دراهم الواحد. كترخيلو كتفك جوج، كتفك واحد على واحد، كدير له 3 دراهم. هاد القشار هذا الكبير هذا داير 2 دراهم ونص، هذا راه كيدوز حتى في ال réclame ديال 5 دراهم الخوت. هذا وهذه ديال القدام كدوز في ال réclame ديال 5 دراهم وديال 3 دراهم. والشيشه ديال الصابون حتى هي كدوز في ال réclame ديال 5 دراهم وديال 3 دراهم، يعني اللي بغيتي. كاين هذا الخوت عود سنان، هذا داير 19 درهم كيطيح. كاينه ديال الخوت هاد الفوطه على ثلاثة، ودي كنحلوهم، هادي كنديرو جوج ب60 ريال، كطيح ب75 ريال، هادي كنديرو جوج ب3 دراهم. سيري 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 صاد اليوم، سيري اليوم، سيري اليوم، réclame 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 réclame، سيري اليوم، سيري اليوم، سيري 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 خويا.